عام وانتم نهنيكم بخير. وانتم بالف سنة خير. ان شاء الله. الاخت همينة. ما تحتاج. لا شكرا. احنا الله يسلمكم. يطبقون القانون مثل أكيد، ما شاد أكيد. الحزام، التوعية والتثقيف والإشادات المرورية الله يحفظكم إن شاء الله. لمصلحتكم والمصلحة العامة وتطبيق القانون. وانتم ما مقصرين، الله يحفظكم ان شاء الله من كل شر ان شاء الله، يوم ان شاء الله من نجاح الى نجاح إن شاء يا اهلا وسهلا. حجي، هاي مناسبة اسبوع المرور، وكل عام وان شاء الله وانتم بألف خير، ونريدكم تطبقون القانون بشكل صحيح. شنو رايك باجراءات المرور هالايام، يعني داخل مدينة كركوك؟ المخالفات قلت، كثرت، التزام السائق، اجراءات المرور؟ والله كلش زينه، اذا مو ايش تنصح السائق انت؟ والله لازم غير يلتزم بالارشادات. بالأنظمة. اي طبعا. بارك الله القوانين المرورية. شكرا بارك جزيلا. الله فيك. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. ان شاء الله كل عام وانتم بالف خير وايامكم سعيدة. وانت بالف خير. شكرا لكم. ان شاء الله التزام بالقانون ومساعدتنا. ان شاء الله. لان اذا ما ساعدونا احنا، يعني احنا واحد يكمل الثاني. اكيد صح، ان شاء الله. شنو رايك باجراءات المرور كلش زين. هالايام داخل مدينة كركوك؟ كلش زينه، كلش يعجبني، يعني حتى المخالفات والهاي. قلت المخالفات؟ يعني تمام. من اول يوم اشتريت سيارة البس حزام. رسالتك للسواق، العنصر النسوي والرجالي بشكل عام، السواق المخالفات يعني اللي جاي تصير داخل المدينة، يعني شنو رسالتك؟ سرعة كلش، يعني هواي ناس اكو سريعين، يعني مثلا انا امشي بشارع يعني عادي سريع بس يخالف، okay، بس اللي وراي كلش سريع، يعني بحيث ما يخليني. التزام بالسرعة المحدده، إيه، حزام تحديد الامان، السرعة. التزام بالقوانين والانظمة المرورية اللي تصب المصلحة العامة، مصلحة كل فرد. صحيح. شكرا جزيلا. شكرا لك. وانت بالف خير. إن شاء الله. مناسبة تسلم. اسبوع المرور. تسلم. نريد منكم كسواق ومواطنين سالكي الطريق بشكل عام الالتزام بالقوانين والانظمة المرورية اكيد طبعاً. اللي تصب لمصلحة الشعب بشكل عام. أكيد، هو يعني اذا تلتزم بالسرعه، ما تروح wrong side، ما تضرب الاشارة، توقف من مكان مخصص يعني مو ممنوع، ما تسبب ازدحام ارباك للشارع، هذا كله مساعدة للمرور ومساعدة هو للناس. اكثر شيء للمواطن قبل المرور. رسالتك للمواطنين هو والسواق بشكل عام. الالتزام بالقوانين هي للمواطن قبل المرور. هذا بمناسبة اسبوع المرور، شنو رسالتك لرجال المرور والسواق بشكل عام؟ والله عاشت ايدكم، انا صار لي تقريبا كم شهر الحمد لله مستلمه الاجازة ودا اسوق، المرور مضبوط الحمد لله، يعني الامور تمام. المخالفات قلت الحمد لله والشكر. الحمد التزام لله. السائق بالقوانين والانظمة المرورية. والله الحمد لله، انا بالنسبة لي بفضل الله تعالى يعني الامور تمام. بارك الله بك، ربي شكرا يبارك جزيلا. فيك. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. جزيلا.